تجمع العود اللي طلع لك الريحة الحلوة، زوايا العود، ومو اي زوايا، زوايا لاوسي، يعني اطلع لك من احلى انواع العود. تفضل شوف من الدرجات اللي يحبها قلبك، ابتداء من ال super، double super، double super، حتى king super هم بحط لك. لحق على زين، لاحق، انا عارف ايش راح يصير، يصير هجوم من الناس واصحاب الذوق. تقعد انت تفكر هذا كله يخلص بيروح. شوف شوف والله انا عجيب.